الزهراء والكون استبشر وابتهجت أرض وسماء بقدوم الكوثر. ولدت فاطمة الزهراء والكون استبشر وابتهجت أرض وسماء بقدوم الكوثر. أنا عاشق والعشق بلاي نور عيوني وعليل والحب دواي نور عيوني هذه صرخاتي ولداي نور عيوني أهلا بقدوم الزهراء نور عيوني أهلا بالبدر الوضاي أهلا بنشيد السعداء أهلا بالزهراء ومرحى جبريل بشار طير السعد يغني أضحى بقدوم الكوثر. فاطمة الزهراء والكون استبشر وابتهجت أرض وسماء بقدوم الكوثر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر وإن شأنك ولد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وخلق الأشياء ناطقة بحمده وشكره، والصلاة والسلام على نبيه محمد المشتق اسمه من اسمه المحمود وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين في مقر موجود. نهنئ العالم الإسلامي بولادة سيدة نساء العالمين السيدة فاطمة الزهراء سلام الله عليها. زهراء نور عيني يا نور كل عيني وضعت هذا البتول هكذا قال الرسول. السلام على الزهراء البتول، السلام على سيدتي نساء العالمين، السلام عليك يا قرة عين الرسول، السلام عليك يا زوجة أمير المؤمنين، السلام عليك يا أم الحسن والحسين ورحمة الله وبركاته. قال النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم: فاطمة بضعة مني، من سرها فقد سرني ومن ساءها فقد ساءني، فاطمة أعز الناس علي. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إنما سميت ابنتي فاطمة لأن الله عز وجل فطمها وفطم من أحبها من النار. يتفضل الآن زميلنا الطالب والشاعر حسين بالغاقص. النبي من الناس المؤثر، نبينا من الناس المؤثر، عنده آية الكوثر. وأهل الكفر كلها تقول نسل انقطع ما يكثر. انطاه الله انطاه خير أوفر، بنت بيها سلالة نبي تتكرر. خلي نصلي وننحر مولد فاطمة الزهراء، كل البشر بيها انسر. يا بنت النبي المختار، يا زوجة حيدر الكرار، يا أم 14 أخيار، يا ناطق ثمر الجنة، يا باب البيت شفت الناس تتوسل وتتمنى، يا باب الرحمة شفت البشر من ينخات يشفى من يتأنى. قبرك الله من يخفاه، قبرك الله من يخفيه يعرف شنو من سربيه، لأن لو كل بشر ينخاب من يوصله إلا ليدخل الجنة. فقر الطيب تتصدق به بدون أي منه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوثر هذه الأرض تلالة بنت محمد، يملأ آية الكون جمالة، أوجدها المعنى.